السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى اموركم تكون مزيانه. انتم كيف ما كتشوفوا l'arrière-plan اليوم مبدل. جيت عند جميله، جميلة بيوتي اللي معروفة بال compte انستغرام ديال maison déco avec جيجي، maison déco avec جيجي. هانتوما نوريكم les articles اللي عندها. هنا كاينين هاد التيشيرتات هادو ديال الرجال، كاينين هادو les rayés زويونين، الثوب ديالهم البنات زوين قطنيين. وكاين هذا simple، شفتوا هذا الثوب ديالو تقريبا داير بحال الشكل ديال الثوب ديال لاكوست نصكم. عندها الرجال هادو، هادشي اللي بقى عندها، ما بقاتش السلعة بزاف، غير شي حاجة قليله اللي كاينه غنصورها لكم. هنايا هاد اللبسات ديال البنيات زويونين كيف ما كتشوفوها، هما les détails اللي فيه. هنايا كتجي بحال هكا بحال pull من الفوق فيه هاد القنيه، وهاد لتحت كتجي بحال شكل كتبان بحال لابسه تحت منها la jupe. شفتوا كيفاش؟ كتجي pointue، هاد الفوق rayé، وكتجي مع هاد الليبه ديالها. كاين عاوتاني هاد الشكل هذا هكا نفس الشيء، غير هاد لتحت هادي دايرة بحال ال jean simple زويونين حتى هي بالليبه ديالها. كاينه هاد la chemise هادي د العيالات حتى هي زويونه، وهي فيها واحد ال pli هنايا وكتجي طويوله، و les manches ديالها هما مجموعين وفيهم هاد الصديفه هنايا. هادو Primark. بالنسبة للتيشيرتات د الرجال وهاد la chemise Primark. وكاينه هادي حتى هي عجباتني في الخزي، كتجي هنايا فيها هاد الصديفات هادو في الذهبي وفيها هاد الشويبات، وهنايا في الكميمات مقبوطه. بغيتو تجمعوها هكا تجمعوها، بتخلوها هكا تطلقوها، وكتسد هنايا بهاد الصديفات زويونه حتى هي. وفيها اللور، هانتوما كيجي اللور طول من القدام وطويلة. هذه بالنسبة للبنات اللي دايرين الفولار تجيهم. كاين هاد التريكوات حتى هما غزالين، عرفتوا داك الخيط اللي كيكون رقيق ورطب هكذا داير هاد التريكو col V، وهنايا فيه هاد les détails هنايا، وفي الكميمات فيها هاد الصديفات. كاين عندها بقى عندها غير الكحل والخزي. هاد الخزي راه ما باينش اللون ديالو في الكاميرا مزيان، المهم داك ال vert militaire. كاين عاوتاني هادي حتى هي زويونه، هادي تقريبا بحال الشكل ديال هاد الخضرة اللي وريتكم دابا، mais هادي مختلفة ما فيهاش الصديفات، فيها ال col هكا كيجي بحال V، وفيها هنا واحد ال pli. هاهي كما كتشوفوا les manches ديالها حتى هي كيتجمعوا، بغيتو تجمعوهم تجمعوهم، تخلوهم خلوهم، وكتجي حتى هي هكا من التحت دايرة. وكاين هنايا هاد السروال ديال التين، هذا الثوب ديالو رقيق زوين ويجي نيت مع هادي لان فيه الخياطة في الموطارد. وهادي راه واخا هكاك اللوان مع الضو ما خارجينش مزيان، هذا الموطارد هو اللي خارج دابا زوين الشكل ديالها. كاين هاد اللبسه عاوتاني د ال sport زوينة ديال Primark. هنا كاين body simple كيجي من اللور فيه هاد التقيبات هكا باش كيتنفسوا، ملي كيعرق الانسان كيتنفس هكا، جاي simple ب les manches ومع السروال ديالو. ها هو السروال ديالو زوين، واللي عجبني في هاد السروال taille haute، يعني كيجمع مزيان، الثوب ديالو غليظ زوين، الثوب ديالو صبن ورد ما تخافوش منهم. وعندي انا هادو الصراحة راه تقريبا دابا مده هادي هما عندي باقيين مزيانين. كاين هاد la chemise هادي حتى هي فيها هاد les détails هكا وب les manches فيها صديفات. كاينه عاوتاني هادي بالنسبة للبنات اللي ما تيديروش الفولار، ها هي كتجي في صاله كيمونو غير نصكم col V، وكيجي اللور ها هو كيف ما كتشوفوا اللور طول من القدام. كاينه عاوتاني عندها هاد السروال bleu marine زوين، ال tissu ديالو slim، فصالتو slim، legging هادي لان ما فيها شفتوا راه ما فيها لا صدايف لا والو، زوين اللون ديالو اللوين ديالو. كاين هاد ال peignoir معروف هذا راه كاين عند امينه البنات، تشوفوها كتلبسوا في les vidéos ديالها، زوين فيه هاد الدونتيل هذا هكا في الكمام هو ساتان. وكاين هاد الخضيضر هذا راه bleu roi كي قلت لكم ما باينينش الالوان. كاين هاد la chemise غزاله هادي classe، هانتوما les détails ديالها كتجي ال col V وفيها هكا هاد ال col هكا، وفيها هاد les détails دايزين هنايا في الابيض وحتى في les manches. هادي الصراحة غتجي classe في اللبسه غزاله. كاين هنايا بالنسبة للبنيتات الصغار كاين هاد الليغين هادي في الزرق. كاين هاد السريويل هكا rose وفيه هاد القليبات، عندها السريولات. المهم هادو تقريبا ما بين 8 سنين 10 سنين هكذاك. كاين هذا زويون حتى هو تريكو هكا gris وفيه اللوينات غزالين، هذا الصراحة يجي مع شحال من حاجة. كاين هاد البيجامه حتى هي غزاله، غنوريكم les détails ديالها. فيها هاد الفلامينغو وفيها هنايا هاد النجيمات هكا ب l'argenté، والسروال ديالها rose وفيه نجيمات بالبيض. هادي ب les manches، شفتوها البنات ب les manches زوينة قطن ديال البنيتات الصغار. وكاين عاوتاني هاد الشكل في البيجامه، هادو بيجامات تا هما هاد البنيات هادوك اللي كيجيو طوال simple وب les manches كتجي حد الركبة، وفيها هكا هاد المشيشه. عندها عاوتاني هاد التيشيرت هكا بالكميمات وفيه نجيمات هنايا في l'argenté، وهنايا عند الكتيفات كاينين هاد الفريفرات حتى هو ديال البنيات. بالنسبة للدراري هاد اللبسات اللي كاينين ها هما كيجيو مع التقشرات ديالهم. كاين السروال هكا مقبوط من التحت، وهذا ال body ديالها قطن، الثوب ديالو زويون. وكاين عاوتاني في الاحمر نفس الفصاله نفس الديكور، مختلفين غير في الالوان، حتى الزواقه نفس الزواقه، حتى هادي مع التقشرات ديالها. وهذا بالنسبة للحويجات. وبالنسبة للبيجامات ديال الكبار كاينه هادي، ها هي في الابيض كيف ما كتشوفوا، فيها هاد الكتبة هنايا ب l'argenté منفوخه، هاد الكتبة زويونه. وهذا السريويل ديالها، فيه هاد السريويل ديالها جاي بيض وفيه هاد les flocons de neige في ال gris. هادي سخيخنه الثوب ديالها غليظ. كاينه هادي نصكم حتى هادي زوينة، هذا تقريبا gris foncé simple كتجي نصكم. وهذا السروال ديالها، السروال ديالها هو كيف ما كتشوفوا بيض وفيه هاد الغزيلات والشجر بحال هكذا. وهذه حتى هي في الاحمر، فيها ميني ماوس هكذا كتجي توبها سخيخن، وفيها هاد الموزون هكا في ال doré، والسريويل ديالها زويون غزاله. هادي الصراحة كتحمق في الشوفه. وكاين هاد البيجامه هادي حتى هي حمقاتني غزاله، فيها هكا في ال bleu marine وفيها ميني ماوس شفتوها، وسريويلها جاي هذا هكا carreaux فيه الاحمر والزرق، حتى هادي زويونه. وبالنسبة لهذا السيكان كاين هاد ال pochette هادي في الكحل وفيها هاد السنيسله كتهز بحال هكذا، شفتوها كي كتجي عندها سميطه ياك، تقدروا تهزوها هكا pochette وتقدروا ديروا ليها السمطه ديالها. ها هي السمطه شفتوها زويونه. هذا الجلد ديالها brillant ماشي mat. وكاينه عاوتاني هاد ال pochette هادي، هادي ها هو شفتوا كما كتبان لكم، وهي من الداخل فيها سنيسله وحتى هي فيها السميطه ديالها، تقدروا تهزوها pochette ولا تقدروا تعلقوها زويونه. وكاينين هنايا سبرديلات، كاينه هادي Primark نيت موديل ديال Converse، كاين هاد ال mocassin ديال البنيات الصغيورين زويون pointu ها هو بالبيض. كاينين هاد الصنيدلات هادو د المناسبة زويونين، ها هو كيف ما كتشوفوا les détails فيها ال talon، حيت ها هو كما كيبان ال talon plastique هادشي اللي خارج دابا، واللوينات ديالها زويونين. كاين عندها فهاد اللون وكاين فهاد اللوينات، صراحة اللوينات اللي فيها زويونين يتلبسوا مع شحال من حاجة. كاين هذا حتى هو كيف ما كتشوفوا غزال الشكل ديالو، كاين هذا حتى هو غزال الموديل ديالو بحال فالنتينو، ها هو ال talon وهو هذا الدان في الاحمر، وال talon تقريبا راه غيكون شي 10 سنتيم هكذاك. وكاين هاد الصنيديله حتى هي، حتى هادي غزاله الشكل ديالها زوين كتجي في الموطارد، وهذا حتى هو في الدان. والبنطوفات هادو اللي بقات، هادي بوحدها اللي بقات، هي اللي بقات عند جميلة تبعوا كلهم. وكاين هاد السبرديله خفيفة صراحة منفسه هكا متقبه، هادي تلبس في الصاد، ما منها خفيفة على الرجل ومنها كتنفس فيها الرجل. وكاين هاد ال mocassin هذا في ال doré، شفتوا ال détail فيه واحد ال talon طالع شوي، ما تقريبا واحد سنتيم حتى في الداخل هنايا صراحة مريح. هو في الذهبي. وهنايا بالنسبة les produits كاينين هادو زويونين في الشكل ديالهم وحتى ريحتهم زوينة. فيهم هذا الصبار، فيهم الاخر ديال ال vanille وال karité، فيه الاخر ديال الورد الليلة، وهذا ديال les fruits rouges. زوينة ريحتهم وحتى الشكل ديالهم البنات، شفتوا كيفاش داير زوين الشكل ديالهم. كاينين هادو les brumes، هادو هما اللي بقاو. بقات هادي ديال strawberry ديال الفرومبواز، وكاينين هذا ديال l'abricot، وهاد الاخرى هاد الموف. الشكل ديالهم داير بحال Bath and Body Works. وكاينين هادو حتى هما من شكلهم دايرين بحال Victoria's Secret. هادو هما اللي بقاو، هاد الثلاثة هما اللي بقاو عند جميلة. كاين هاد ال rangement هذا عجبني، بقاو عند يمكن جوج جميلة اللي بقاو ياك. هذا زوين حتى هو بالنسبة يتجمعوا فيه نيت les produits هكا ويتحط في الدوش. وكاين هذا الملح ديال الدوش، وهذا بقاو فيهم جوج شكال ياك جميلة. هادشي اللي بقى دابا صراحة هادو غير من شكلهم يتحطوا كديكور في الحمام. غزال الشكل ديالهم. بالنسبة اللي عنده هاد اللوينات راه يجيو غزالين في الديكور. كاين هادي الخزامه، وهادي ما عرفتش الكاليبتوس، هاد الخضرة ديال الكاليبتوس. وكاين هذا بروتين جميلة، هذا الشامبوان ديال la kératine. شامبوان، وهذا ماسك ديالو. يصحاب لينا واش ال produit هذا الكيراتين. هذا بالنسبة لي داير الكيراتين والكولاجين ياك، داكشي اللي مكتوب. البروتين زوين وكبير تبارك الله. شحال فيه ايترو، وهذا فيه خذ يدو زعما ويخدموا به. شتي البنات، ها هو فيه ايترو، والماسك ديالو حتى هو كبير. كاينين هادو موس، كاينه هادي ديال اش، هادي ديال ال camomille، وهادي ديال الخيار حتى هما هادو زوينين. هادي الخيارات تكون زوينة بالنسبة la peau les sensibles. ها هي كما كتشوفوا hypoallergénique. لا هادي لا الاخرى ال camomille. كاينين هادو اصحابي واش ديال le corps، لا ديال اليدين. شتي حتى هذا حتى هما هادو savon pour les mains، داير الشكل ديالهم بحال داك ديال بينك، ديال داك الكريم ديال بينك بحال هكا، كيصحابني واش كريم. كاينين هادو ثلاثة اللي بقاو. كاين هادي strawberry، هادي ديال الحامض، وهذا ديال ال blueberry. وكاينين هاد les masques بقاو عندها جوج. كاين هذا ديال الشعر المصبوغ، وهذا الشعر اللي ما فيهش ال volume. وكاينين هادو، هذا traitement. شفتوا البنات بالنسبة لدوك الطفيليات تيقوي حتى الضفار. هادشي كنزومي عليها، هي كما كيبان لكم في الصورة. شفتوا هذا راه traitement زويونين ديال اسبانيا يمكن ياك، ريفوكس هاد الماركة بالنسبة للناس اللي معروفة في اسبانيا. صافي هادشي اللي بقى عندها الصراحة، تباعت السلعة. هادشي اللي بقى عندها صورت لكم باش تشوفوا شنو كاين وتاخذوا فكرة. المهم البنات راه نخلي لكم الانستغرام ديال جميلة باش تدخلوا عندها، ونخلي لكم رابط la chaîne، راه كتبقى تبارطاجي هكا الا جاتها السلعة، الا دخلت سلعه جديدة ياك. امتى تدخل جميلة السلعة؟ قريبه السيمانة اللي قريب ان شاء الله. صافي ان شاء الله راه قربتني تدخل شي سلعه جديدة. المهم عندها شي حاجة زوينة، حيت قبيلة وراتني التصاور ديال السلعة اللي داخله، داكشي عندها زوين. صافي كي قلت لكم البنات غنخلي لكم الانستغرام والنمره التليفون و le lien ديال la chaîne ديالها. بالنسبة للبنات للسلعات اكسيون، نتوما كيف ما كتشوفوا هادشي اللي مبريزونتي هنايا راه هو اللي بقى، ما بقاتش ليها صراحة السلعة. هادشي اللي كاين غنوريكم. كاين هاد البلاطو البيض هذا معروف ديال اكسيون، هادو راه كاع ما بقاو البنات في اكسيون، صافي تقطعوا. بقات هاد الصينية حتى هي، هادو راه ما بقاوش، هادي يمكن ال moyenne ديالهم. هادي وحده اللي بقات. هاد الصوينيه هادي غزاله حتى هي، هادشي اللي بقى فيها. المهم سلعه اكسيون هادشي اللي معروض هنا هو اللي كاين. كاينين هادو، هاد les photophores، هاد les bougeoirs هادو شفتوهم، photophore كاين فين الكحل وال doré، هادو اللي بقاو. كاينه هادي حتى هي زوينة وفيها هادوك جوج ديال les photophores، هادي راه تقدروا تعلقوها. شفتوا كاين هاد اللعيبات منين تعلق في الحيط. كاينين هاد المرايات بحال هادوك اللي عندي انا، عندي في ال carré كاينين هادو دايرين حتى هما زوينين. كاينه هاد la bicyclette ها هي راه معروفة ديال اكسيون دايرة بوم. كاينه هاد les planches هادو، هادي اللي بقات عندها كاينه simple. كاين واحد الشكل كان عندها زوين فيه الكتبة، دابا هادي اللي ما فيها لا كتبه لا والو كدايره simple. بالنسبة لهاد الطبيله كاينه هادي الصغيرة في البيض وحده اللي بقات. كاين هذا حتى هو كيجي زوين فوق الطبلة، تحطوا فيها كشميعات وهذا كيجيو زوينين. كاين هاد les bombes ديال الدوش، كاين عندها هادي وكاين عندها هاد الموف ريحتهم زوينة. وهادو كاينين عندها في الكحل. هادو البنات انا راه عندي واحد الشكل بحالهم ولكن عود، هادو زوينين عجبوني ثقالين، هادو صحاح الحديد، هادو بقاو عندها فيهم جوج حتى هما. كاينين هاد les photophores هادو راه جداد ديال اكسيون. البنات غتبان لكم la qualité تغيرات حيت ديشارجات لي الكاميرا، نكمل لكم هي بالتليفون. كي قلت لكم كاينين هادو اكسيون راهم معروفين، هذا la collection جديدة، هادو ما قدامينش. كاينين هاد الديكورات هادو حتى هما غزالين، بقاو عندها جوج فيهم. كاين هاد الشمع في البيض وعندها وبقات وحده في ال gris ها هي. هاد السليلات حتى هما فنين، هانتوما كيف ما كيبان لكم فيها البيض وال doré. وكاين هادي هاد الفراقه، هاد ال présentoir هادي ديال جوج وحده حتى هي اللي بقات عندها. هاد البلاطو غزال ديال المبخره، فيه مبخره والمريشه وهاد اللعيبة هادي فاش كيدار البخور زويونه. والبلاطو ديالها هو في l'argenté ولتحت راه مراية كيف ما كيبان لكم. كاين هاد ال photophore حتى هو ديال الشمع ديال الزاج. صافي هادي هي السلعة اللي بقات عند جميلة. هادشي اللي صورت لكم هو اللي كاين، وكي قلت لكم ان شاء الله راه غادي تدخل سلعه اخرى جديدة. نتوما البنات جميلة طلات فينا، ما علمتهاش راه جيتها على غفلة باش تشوفوا الحداقه. معنا الشاف ام صهيب عتيقه المراكشيه راه ياك. لا لا الحداقه البغرير ومالكي تبارك الله عليك، البغرير الملوي عجبوني البنات. عندها هاد الطبيصلات غزالين، كاين عندها هاد الصينية هادي في ال doré، وهاد الطبيصلات هادو فنين. ملي سولتها ياك ديال زراهم، كانت خداتهم في اسبانيا، ياك خداتهم في اسبانيا في زراهم غزالين. الا لقيتيهم جميلة غير جيبيهم لينا والله فنين، حيت دابا ولات عاوتاني لا ولا tendance عاوتاني ولا هادشي ال doré تيولاو حتى غزالين. باش عجبوني من الفوق هنايا من السين، وهاد هاد التحبيبة هادي جات غير من التحت. ولا لا تبارك الله عليك. يلا البنات انا غادي نخليكم هنايا، غادي نسد هاد ال vlog، نتلاقاو ان شاء الله في vlog اخر. السلام عليكم.